شنو اللي راح يصير لو كل سكان كوكب الارض قفزوا بنفس اللحظة مكان معين؟ يعني قبل ما راح احكي لك شلون الطريقة، لازم تعرف شوية امور. ال8 مليار اللي موجودين على كوكب الارض يقدرون يعيشون كلهم سوا بدولة بقد مساحة فرنسا، ولو قرر البشر كلهم ينجمعون بمكان واحد كتف بكتف، فمدينة بقد موسكو او نصف القاهرة تكون كافية عليهم. والاكثر من هيك، لو تم تكديس البشر كلهم فوق بعض، فراح يكونون بمثابة جبل صغير موجود بوادي جراند كانيون بولاية اريزونا الامريكية. فكرة انه البشر كلهم يقفزون بنفس اللحظة، هواية ناس كان عندها فضول تعرف شنو اللي ممكن يصير بعدها الارض. لهذا مجلة Dot Physics سوت دراسة وبينت بالاعتماد على الرياضيات والفيزياء انه لو كل سكان كوكب الارض قفزوا بمكان واحد على ارتفاع 30 سنتيمتر نفس اللحظة، فراح يزيحون الارض كلها بمعدل 1/100 من سمك ذرة الهيدروجين، اصغر ذرات الكرة الارضية. يعني اقرب تشبيه.